انا بديت في هذا المجال ديال الاختراعات باغازار. كان عندي واحد لو بروجي كنت باغي نسوقو، يعني يتكوميرسياليزا، يولي في لي غروند سيرفاس اكسيتيرا، وبغيت نسجل له لا مارك. مشيت انا واحد الصديق ديالي اللي كان خدام معايا في لو بروجي لومبيك. C'était en 1997. Et voilà, قلنا لهم فوالا راه بغينا نسجلوا علامة تجارية. فوالا وريناهم داك لو بروجي ديالنا وداك الشيء، قالوا لنا واش قلبتوا ربما يكون هذا اختراع. قلنا لهم ما قلبناش. دونك سي اس مومون فين درنا اون ريشيرش ولقينا بان ما كاينش شي حد اللي هو ديجا ديبوزا يعني اون سوليوشن في هذاك لو دومين. وقالوا لنا راه هذا سي اون انفونسيون، اختراع، يمكن لكم تسجلوه، راه فوزافي الدغوا. C'est un avertisseur sonore pour véhicule. Alors, l'avertisseur, c'est. كتعرف بعض المرات بون à l'époque كان عندنا واحد المشكل اللي متداول بالنسبة للناس اللي عندهم السيارات. فكيقدر مثلا يوقع شي عطب في السيارة، تكون واحد لاليرت فيزوال اللي ما تبانش، بحال مثلا بولا مثلا ما يردلهاش الانسان البال لان تيكون معدود النهار، او ميم طون يعني تقدر البولات تخسر مثلا. تعرف داكشي الطوموبيلات البولات مع لي سوكوس هذا تيقدروا يخسروا. دونك لوبجيكتيف ديال هذاك الاختراع هو انه يكون واحد لو سينيال سونور كي اكومباني داك كيعلم بان راه كاين اون بان اللي غادي توقع من بعد، باش كيتيفيتي انه تكون لك الموتور الطوموبيل مثلا ولا شي حاجه. العائله ديالي، دونك مي فخير، فوالا. انسويت لي زامي ديالي كانوا ديما كيشجعوني حتى هما. لجأت للجامعه في 2015، كونت ملف مطلبي وحضرت الجامعه العام ديال الجامعه وقدمت داك الملف وقدمت طلب ترشيح للجامعه وتقبل الحمد لله. وبالاكثر من ذلك، يعني من نهار دخلت الجامعه يعني درت واحد المجموعه ديال الانجازات بالنسبه للمخترعين المغاربه باش نشجعوهم. شاركت في مجموعه ديال المشاريع والبرامج اللي تطلقت لاول مره لفائده المخترعين المغاربه عن طريق هذه الجامعه. انا عندي لمده سنتين عضو الهيئه التنفيذيه للاتحاد الدولي لجمعيات المخترعين، وهذه الهيئه التنفيذيه هي اللي كتقرر يعني كتاخذ القرارات الا بغينا نقولوا المصيريه، يعني التوجه، كتحدد التوجه ديال الاتحاد لي زاكسيون اللي غادي يداروا اكسيتيرا. يعني والحمد لله اول مغربي يعني عضو الهيئه التنفيذيه اللي فيها 21 دوله بما فيها امريكا، سويسرا، دول عظمى. قدمت طلب تسجيل 14 براءة الاختراع منذ سنة 1997. حيت انا المهم عندي ماشي هو الكمية، المهم هو عندي من بعد شنو غادي دير بهذاك البراءة الاختراع. اكبر عدد من الجوائز اللي لقات اقبال على الصعيد الدولي، عندك شاشة متعددة النوافذ البصرية، شاشة متعددة النوافذ البصرية ليكرون مولتي فيو، وهي عبارة عن شاشة كتمكن المشاهدين انهم يتفرجوا كل واحد في داكشي اللي بغا على حسب الموقع ديالو. بالنسبة للشاشة، الا كان مثلا على اليمين كيشوف واحد البرنامج، كان على اليسار كيشوف برنامج واحد اخر. بحال مثلا تقدر تتفرج مثلا انت في الاخبار وولاد كيتفرجوا في لي ديسان انيمي في رسوم متحركه مثلا ولا شي حاجه. هذا اختراع اللي زعما لقى اكبر عدد من الجوائز. والاختراع الثاني اللي عاد جديد ومع ذلك لقى اقبال في الهند وفي بولونيا، هو جهاز تغيير اوتوماتيكي لاتجاه الالواح ديال الطاقه الشمسيه، كيغير لهم الاتجاه ديالهم بواحد الطريقه اوتوماتيك.
فهاد الجوائز كاملة اللي خديت هادوك شاركت من خلالها في ملتقيات دولية آه، معتمدة من طرف الجامعة الدولية لجمعية المخترعين الإيفيا. الإيفيا بحال قلتي الفيفا ديال كرة القدم، غير هي ديال المخترعين. دونك فهي منظمة كتضم 150 دولة من العالم. ف يعني بحال مثلا الميدالية الذهبية في معرض جنيف الدولي، أكبر معرض في العالم. المعارض الأخرين نقدر نقول لك كلهم يعني معترف بهم دوليا الحمد لله. التشجيع الوحيد اللي لقيت في 20 سنة هو التشجيع ديال صاحب الجلالة، عطاني وسام ملكي. مع الكامل الأسف يعني ما بغيتش نقول هذه القضية هذه، ولاني راه الواقع هو هذا، راه ما كاين حتى تشجيع لا من الحكومة ولا من، يعني ما عمرهم اتصل بيا شي حد قال لي واش خاصك شي حاجة ولا، يعني كندابز غير بوحدي زعما هذا. وهادشي صعيب. لا ما كاين حتى شي يعني ما فيهاش الفلوس، فهي معنوي، دعم معنوي. علاش؟ لان هذيك الجائزه بحال ما كيما قلت لك، لو صالون دو جنيف سي لو بلو غران صالون دي انفونتور دي انفونسيون او موند. يعني الا عطاوك ميداي دور راك كتقول بون غنقدر نمشي نقلب مثلا على دعم مادي ولا شي حاجه، تيكون ان جوري انترناسيونال ريكونو لو ميور او موند ولا فهمتي. مع كامل الاسف يعني كتبقى حبيسه. انا الهدف ديالي هو خصني الاختراع ديالي يوصل للسوق، يولي للتسويق، يخرج للتسويق. آه، يعني داكشي باش انا كنشارك في ملتقيات دوليه، باش نتلاقى مع الناس، باش نفالوريزي داك البروجي ديالي. يقولوا لي بون ربما، تنقول بون ربما تكون عندي، تيبان لي الاختراع ديالي مزيان، ولكن ربما الا داروا ليه ليفالواسيون ان جوري ديكسبير نرجع في يعني في التفكير ديالي. مي كنلقى بان داك الاختراع تيقولوا لي راه مزيان، تيقول لي جوري انترناسيونال رونومي تيقول لي راه مزيان، تيعطيوني عليه جوائز. مي انا اللي في جهدي هو انني كندير ليه لا بروموسيون. تمشي تندير دو بورت ا بورت، كنتصل بدي سوسيتي، كنحاول نلقى دي انفستيسور، كنحاول نلقى دي بارتنير لا اندستريال ولا دونك بور pouvoir le commercialiser. Mais انا ما عنديش انا usine، ما عنديش يعني voilà je peux pas le commercialiser moi-même, ou même si je le veux, je n'ai ni les compétences ni les moyens de le faire.